محمد منير، محمد فؤاد، عمرو دياب، خالد عجاج. انت تقول انا الكلمه دي؟ كل دول انت صانع النجوم؟ انت بتقول لي انا؟ انت تصنع شيء؟ انت تستطيع ان تصنع شيء؟ انت اكيد ما سالتهمش لانك ما بتقابلهمش، لان هم بقوا في حته ثانيه. طبعا بقوا في مرتبه ثانيه. طبعا. انت ما قابلتش. بص يا استاذ ايمان، لو هنجرح في بعض احنا متفقين. انا ما بجرحش، اسمعني بس. هو لغايه دلوقتي ما فيش تجريح. هو يعني انا هحترم انا دلوقتي اتهام حد بالفشل المهني انت بترد عليه. انا نقيب موسيقيين، انت نقيب موسيقيين سابق. يعني ايه موسيقيين؟ انت نقيب موسيقيين. انا نقيب سابق. انا عذرك. هو نقيب انت نقيب سابق. نقيب موسيقيين لا يعلم المقامات الموسيقية. عشان بس عمال تقول كلام مرسل كده. عمال تقول كلام مرسل. يعني ما يعرفش المقامات الموسيقية. انا بس الفراشين بتوع النقابه عارفه المقامات الموسيقيه يا راجل. امال ايه؟ الله اكبر. انت مش دريان. احنا مش في لجنه امتحان يا استاذ ايمان، مش هقدر اقول له قول لي المقامات الموسيقيه. اتفضل لو سمحت. زي ما اتفقت مع حضرتك، احنا قاعدين احتراما للبرنامج الجميل ده، واحتراما للمشاهدين اللي بيشوفونا، واحتراما لكل الموسيقيين دلوقتي اللي احنا عايزين نشوف لهم حالهم ونشوف حياتهم. المهاترات دي كلها مش لطيفه ومش حلوه. انا جايب لك، هو عمال يلعب في بتاع كده زي الفيديو جيم، انا جايب لك كله باختام النقابه القديمه واللي هو خاتمها، اختام لايف واللي هو خاتمها. طيب خليني بس في السؤال الاخير. ليه الناس مستكتره ان مصطفى كامل يصبح نقيبا للموسيقيين؟ الناس مستكتره. ليه البعض بيروج؟ انا اقول لك على حاجه، انا مش راضي اقول لك قدامه، بس إيه؟ احنا قلنا مش عايزين تجريح. لا ما تقول طيب. بلا تجريح. شيرين عبد الوهاب، من اكتشف شيرين عبد الوهاب مثلا؟ سؤال للمشاهد اللي كل مصر عارفاه، انا ونصر محروس اول بدايات شيرين عبد الوهاب. لما جت شيرين قالت لي انا ما اعرفوش، لما قعد يتهم في شيرين ويقول لك ما تعرفش ايمان بهر درويش؟ قالت لي ما اعرفوش. وشيرين موجوده ما اعرفوش. مصطفى كامل مكتشف شيرين. ايمان بهر درويش عايز يتصور مع شيرين بقى النجمه الاولى دلوقتي كل الدنيا. طب ما هو راجل نجم، امال ايه يعني؟ سابقا معلش زي فايد محمد فايد كده. استاذ وائل من غير تجريح. يعني الفنان في النهايه برضه مش هيهون عليا لانه اخويا الكبير، وبرضه حفاظا لمقامه، ولكن هو بدا بالتجريح مقاماته مش مقاماته الجو ده ومش طيابه. وانت برضه عملت. انت وقفت شيرين ولا لا؟ انت وقفت شيرين ولا لا؟ يا استاذ ده اول لما جه وقف النجوم كلها. يا استاذ وائل حضرتك بتقول في ناس تحفظت، كل مصر تحفظت على انه يبقى نقيب، وهو عارف الكلام ده كله. هو كل الدنيا الناس كلها على كل المسلمين. ايمان بهر درويش اللي جده سيد درويش. احنا بقى جده ايه؟ يعني ايه جده؟ انا مالي انا؟ انت جدك مين يا؟ انا جدي راجل طيب بسيط، راجل كان ضابط في البوليس كده، كان غلبان يعني الله يرحمه. بس الراجل هي مش بالجد، انا معاك جدي يعني. ايه يا ريس؟ الفتى هو الانسان بذاته. ها انا الانسان بذاته افضل اقول جدي بابا ماما. انا اسمي مصطفى كامل، مفيش الكلام ده. انا اسمي مصطفى كامل، صنعت مصطفى كامل من حاره في مصر القديمه كده، خرجت بيها باحترام ناس وبحب وبجماهير وبمشاهدين وبناس